كمان هيدا ال lunch box على ذوقكن، إذا حابين طبق أفكاركن اكتبوا لي إياها بالتعليقات وبأقرب وقت بعملها بإذن الله. بهيدا ال lunch box قلتولي حطي كرواسون شوكولا وحليب شوكولا وأصابع شوكولا وفريز غمسها بشوكولا وحطها بالبراد تجمد. اخترت هيك، حبيت دلع بنتك شوي وردي لي ردة فعلها. هذا ال lunch box بصراحة كله حلو بحلو، فعشان هيك بنتي حتشتري منقوشة بالمدرسة معه. أول شي حطيت كرواسون صغير على شوكولا، ما جبت واحد كبير عشان متل ما قلتلكم ما يصيروا الحلويات كتيرة. وحطيت كمان حليب بالشوكولا. وكنت قبل بليلة غسلت فريز، نشفتها منيح ودوبت شوية شوكولا وغمستها بقلبهم وحطيتهم على هاي الورقة وحطيتهم بالبراد حتى ما اتعذب الصبح واعملهم. حطيت لها بس 3 قطع. واخر شي حطيته هو اصابع بالشوكولا مثل الكندر، بس انه هيدا بديل، هو تركي فما بعرف اذا هو مقاطع ولا لا، على ما اعتقد من مش مقاطعينه، بس اذا حدا بيعرف عكس هيك اعطوني خبر. وهيدا كان ال lunch box، طبعا ما ننسى المي. وهيدا كان جواب بنتي لما قلت لها تعطيني رأيها فيه. wow كتير حلو يا ماما، شكرا. ما تنسوا ال like والاشتراك، وما تنسوا تتركوا افكاركم بالتعليقات حتى اعملها بأقرب وقت ممكن. كان نفسي احط لها خيار بس مش رح تاكلن. بشوفكن بفيديو تاني بإذن الله قريبا مع فكرة جديدة. سلام.